рассмотреть возможность строительства еще одной газопроводной системы и создания на территории Турции газового хаба для продаж в другие страны, в третьи страны, прежде всего, конечно, в европейские, если они в этом, разумеется, заинтересованы. المقطع اللي شفتوه دلوقتي ده كان من الجزء الإعلامي للقاء من أسبوعين بس تقريبا، وتحديدا في 13 أكتوبر الحالي بين الرئيس الروسي فلاديمير بوتين ونظيره التركي رجب طيب أردوغان على هامش مؤتمر التفاعلية وتدابير بناء الثقة في آسيا، واللي عقد في أستانا عاصمة كازاخستان. وفي زي ما شفتم كده عرض بوتين اقتراح مفاجئ وغريب شوية بخصوص تحويل تركيا لمركز توزيع وبيع الغاز الروسي لأي طرف مهتم، وعلى رأسهم الأوروبيين طبعا. اقتراح بوتين كان رد مباشر على التسريبات والأعطال المتعددة اللي حصلت مؤخرا في خطين غاز نورد ستريم 1 و2 واللي بيوصلوا الغاز الروسي لأوروبا، واللي خلتهم غير صالحين للعمل لفترة طويلة. وكان بيقول ضمنا من خلال اقتراحه ده إننا يا جماعة ما بنثقش فيكم كدول أوروبية خالص علشان تكملوا معانا كنقاط عبور للغاز بتاعنا ليكم. ما بنثقش تحديدا في دول زي اوكرانيا، سلوفاكيا وبولندا وحتى المانيا نفسها، وان تركيا حاليا بقت في نظرنا كروس هي نقطة العبور الوحيدة الموثوقة لتمرير الغاز لأوروبا. وزي ما هو متوقع تركيا رحبت على طول بالاقتراح الروسي، لدرجة إن أردوغان حدد على طول منطقة تراقيا في الشمال الغربي علشان تكون مقر مركز الغاز المقترح ده، في حين تم اقتراح بناء خط أنابيب موازي لمشروع خط تورك ستريم اللي بينقل الغاز حاليا من روسيا لتركيا علشان يوفر الإمدادات المقترحة للتصدير. وبدأت السلطات المعنية في البلدين مباشرة في مناقشة التفاصيل الفنية للمشروع ده. لحد هنا تبان الأمور وردية وسهلة، لكن الحقيقة هي مش كده قوي، والموضوع فيه مطبات ومعوقات كتير هنتكلم عنها. لكن محتاجين نأكد الأول إن خطط تركيا للتحول لمركز لتصدير الغاز ما كانتش مرتبطة أبدا باقتراح بوتين الأخير ده. مش هنكون بنبالغ لو قلنا إن صناع القرار الأتراك حاطين قدام عينهم مسألة تحويل تركيا لمركز لتصدير الطاقة من 20 سنة على الأقل، رغم إن تركيا نفسها دولة فقيرة جدا في مصادر الطاقة ومستورد رئيسي للغاز الطبيعي زي ما هنعرف بعد شوية. وده يخلينا نسأل شوية أسئلة مهمة، زي مثلا إيه سر اقتراح بوتين الغريب ده؟ وليه اقترح ده دلوقتي؟ وهل الاقتراح ده واقعي وممكن يتنفذ قريب فعلا؟ وهل تركيا عندها مؤهلات علشان تكون مركز لتصدير الغاز لأوروبا؟ وإيه هي المؤهلات دي؟ وإيه الخطوات اللي خدتها أنقرة لتحقيق هدفها ده؟ وفي المقابل بقى ايه المعوقات والمشاكل اللي بتقابل خططها؟ ومين هم منافسيها المحتملين على الدور ده؟ دي عينة من الأسئلة المهمة جدا اللي هندردش حواليها في حلقة النهاردة. لكن قبلها عاوز أفكركم إن نص اللي بيتفرجوا علينا لحد النهاردة مش مشتركين في القناة، فبطلب من اللي لسه ما اشتركش في القناة منكم إنه يشترك. اشتراككم واحد من أهم أسباب مساعدتنا على الاستمرار في تقديم محتوى المخبر الاقتصادي بنفس الجودة وتطويره دايما، وفعلوا جرس التنبيهات علشان تتابعوا كل حلقة جديدة إن شاء الله. أنا أشرف إبراهيم، المخبر الاقتصادي. الحلقة دي برعاية شركة فانتج، واللي بتعتبر واحدة من أفضل شركات التداول في العالم، وبتوفر كل اللي بيحتاجه المتداول من خدمات. كل متداول هيحصل على مدير حسابات ودعم فني باللغة العربية، وكمان تقدر تحصل على صفر تبييت على الذهب والعملات المشفرة مع فارق سعري بيبدأ من صفر وأدنى عمولة. تقدر تسجل من الرابط أسفل الفيديو وتعليقات فيسبوك. في البداية علشان نفهم ليه بوتين اقترح اقتراحه ده، خلونا نشوف على الخريطة بشكل سريع جدا ازاي عملية تصدير الغاز من روسيا لأوروبا بتتم في الوقت الراهن، وايه هي مساراتها. المسار الاول هو المسار الاوكراني، وفيه بيتدفق الغاز الروسي عبر شبكه انابيب اشهرها خط برازر هود في اوكرانيا، ومنها لرومانيا ثم للمجر، وهكذا وصولا لالمانيا وايطاليا. لكن ما بيشتغلش بكامل طاقته، وحاليا وضعه بقى أسوأ بعد بداية الغزو الروسي. المسار الثاني خط يمال أوروبا، وده بيعدي من بيلاروسيا وبولندا لحد ألمانيا، وزي أخوه اللي فوق اتعطل أكتر من مرة بسبب الحرب وإمداداته غير مستقرة. المسار الثالث والأشهر هم خطين نورد ستريم 1 و2 بيمروا تحت بحر البلطيق لألمانيا مباشرة. نورد ستريم 2 كان جاهز تقريبا مع بداية الحرب، لكن تم تعليق افتتاحه بعد ضغط أمريكي، وفي ظل الظروف دي مش مرجح إنه يشتغل قريب. ورغم إن روسيا عرضت ضخ الغاز من خلال الأنبوب بي من الخط بعد ما تصلح،
إلا إن ألمانيا رفضت الخيار ده بشكل نهائي. أما نورد ستريم 1 فشغال من سنة 2011 بشكل شبه منتظم، لكن جت حادثة التسريبات الشهيرة الشهر اللي فات وتسببت في إغلاق الخط مع اتهامات متبادلة بين روسيا وأمريكا بتخريبه بشكل متعمد، ولحد لحظة تصوير الحلقة هو مش شغال. المسار الأخير واللي يهمنا أكتر نعرفه النهاردة هو المسار التركي، وده فيه خطين أنابيب هما بلو ستريم، وده شغال من 2003 بطول أكتر من 1200 كيلومتر، وبيعدي تحت البحر الأسود وصولا للسواحل التركية، وبيزود الجزء الآسيوي من تركيا بالطاقة. والخط الثاني في المسار التركي هو ترك ستريم، وده شغال من 2020 وبيزود الجزء الأوروبي من تركيا بالغاز، وليه فرعين، واحد منهم متصل بشبكة أنابيب تانية لتوصيل الغاز لعدد من دول جنوب شرق أوروبا. هنا حد مركز منكم هيسألني، يعني في خطين أنابيب موجودين فعلا بين روسيا وتركيا، أمال بوتين وأردوغان عاوزين إيه من اتفاقهم بالظبط؟ إيه الجديد يعني؟ وإيه اللي منع تركيا إنها تصدر الغاز الروسي لأوروبا من زمان عن طريق الخطين؟ بصوا يا جماعة، لحد سنة 2020 تركيا كانت مصابة بحالة من فقر الطاقة الشديد جدا، ده لأنها بتستورد 75% من احتياجاتها من الطاقة، ولو اتكلمنا عن الغاز تحديدا فالنسبة دي بترتفع ل 98%. يعني باختصار تركيا بتنتج كميات تكاد لا تذكر من الغاز، وبتعتمد في توفير احتياجاتها بشكل كامل على الاستيراد، والأهم إنها مش بتمتلك أي احتياطات بسبب افتقارها للتكوينات الطبيعية المناسبة لاستكشاف الغاز زي كهوف الملح، وده معناه إنها هتفضل معتمدة على الواردات برضه في المستقبل. تطلع قد إيه بقى واردات تركيا من الغاز؟ سنة 2021 أنقرة استهلكت 61 مليار متر مكعب غاز طبيعي، استوردت منهم 58 مليار متر مكعب، حوالي 45% من إجمالي الغاز اللي استوردته تركيا جاي من روسيا. أما الكميات الباقية فجت من إيران من خلال خط أنابيب تبريز أنقرة، ومن أذربيجان عن طريق خط أنابيب جنوب القوقاز، ثم من الغاز المسال اللي جاي من قطر والجزائر والولايات المتحدة في الغالب. الشق الثاني بقى إن معدل استهلاك الغاز في تركيا بيتصاعد بسرعة كبيرة جدا، يعني الأتراك استهلكوا السنة اللي فاتت 61.5 مليار متر مكعب مقابل 47.7 مليار متر مكعب سنة 2020، بزيادة ضخمة وصلت ل 22%. والزيادة الكبيرة دي ممكن نفهمها لو عرفنا أن الغاز هو المصدر الرئيسي لتوليد الكهرباء للبيوت من جهة وللقطاع الصناعي كله من جهة تانية، وده معناه إنه محرك رئيسي للاقتصاد التركي، وبالتالي فالغاز اللي بيجي لتركيا من مصادر مختلفة بيوجه بشكل رئيسي للسوق المحلي، وبالكاد بيغطي الاحتياج المتزايد ده في ظل عدم كفاية المصادر البديلة زي الفحم والطاقة المتجددة. وبعيدا عن الاستهلاك المحلي التركي، ولما نيجي نبص على كمية الغاز اللي بتمررها تركيا لأوروبا علشان نحاول نقيس قدرتها كمعبر للغاز، يعني هنلاقي إنها كمية مش كبيرة قوي. يعني السنة اللي فاتت تركيا مررت 8.1 مليار متر مكعب من غاز أذربيجان لأوروبا من خلال خط أنابيب عبر الأناضول، والمعروف اختصارا بتناب، وده خط هنتكلم عنه بعد شوية. وكمان مررت 11.6 مليار متر مكعب من الغاز الروسي من خلال خط ترك ستريم لدول جنوب شرق أوروبا. يعني باختصار بنتكلم في أقل من 20 مليار متر مكعب، وده رقم هزيل لو قارناه باستهلاك أوروبا، وحتى لو قارناه بالاستهلاك المحلي للغاز في تركيا بس. فالحقيقة أنه حاليا لا الاحتياطيات ولا إمكانات الإنتاج ولا حتى البنية التحتية في تركيا تؤهلها للعب دور كبير زي إنها تتحول لمركز تصدير الغاز لأوروبا. وخلونا نحط تحت كلمة حاليا كذا خط، لأنه وإن كانت تركيا مصابة بفقر الطاقة فإحنا ممكن نعتبرها في المقابل غنية بموقعها الجغرافي الحيوي جدا، لأنها ببساطة وقع على مفترق الطرق بين منتجين الغاز في بحر قزوين وآسيا الوسطى وشرق المتوسط، وبين الدول الأوروبية الجعانة جدا للطاقة والمستهلكة بشراهة. وده اللي خلى تركيا تفكر من سنين طويلة في إنها تلعب دور مركز التصدير ده، رغم إنها غايبة تماما عن خريطة الدول المنتجة للغاز. والفكرة عند الأتراك ببساطة كانت إنهم هيجمعوا الغاز من المنتجين اللي حواليها عن طريق خطوط الأنابيب، وينشئوا بنية تحتية مناسبة يستقبلوه فيها ويخزنوه، وبعدها يصدروه لأوروبا. بالإضافة للي فات ده بدأت تركيا تجهز نفسها علشان تكون مركز للغاز المسال عن طريق محطتين رئيسيتين، هما محطة مرمرة إرجليسي اللي اتأسست في 1994 ومحطة إزمير إلياجا اللي اتأسست في 2006، بالإضافة لمنشأتين تخزين كبار هما منشأة توزجولو وخزانات سليفري، إضافة ل3 محطات بتعيد تحويل الغاز المسال لغاز طبيعي تاني، ودي محطات عائمة، الأولى في منطقة إلياجا في إزمير، والتانية في دورتيول في محافظة هاتاي،
والتالتة في خليج ساروس. السؤال هنا بقى، تركيا هتستفيد ايه من القصة دي؟ هقول لكم انها هتستفيد كتير جدا. اولا هتاخد رسوم عبور كبيرة على الغاز اللي بيعدي من خلالها، وغالبا كمان هتاخد كميات كبيرة من الغاز بشكل مجاني أو بأسعار تفضيلية. لكن الاستفادة الأهم والأخطر من ده وده إن وجود شبكة الأنابيب دي على أراضيها هيديها نفوذ جيوسياسي واقتصادي كبير جدا على الدول المنتجة والمصدرة مع بعض، ودي قوة لوحدها لا يستهان بها أبدا. وبرغم كل ده فالمجهود التركي ما كانش كفاية. مع الوقت الأتراك بدأوا يفهموا إن تحقيق حلمهم بالتحول لمركز لتوزيع الغاز بيتطلب إنهم ينضموا لنادي المنتجين، وده خلاهم يحاولوا يستكشفوا كل فرصة ممكنة لإنتاج الغاز من أراضي وشواطئ البلد. أول الفرص دي جت سنة 2010 لما قبرص والكيان المحتل بدأوا بالكشف عن احتياطيات غاز ضخمة في منطقة شرق المتوسط قدرت بأكثر من 20 تريليون متر مكعب، وده خلى تركيا تبدأ بدورها تمارس أنشطة التنقيب في المنطقة، مش بس في مياهها الإقليمية ولكن في مناطق محل النزاع مع اليونان وقبرص. وده سبب توترات سياسية كبيرة لتركيا مع دول شرق المتوسط كلها والاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة. ده غير إنه كان له ضرر اقتصادي، لأنه غالبا تركيا ما كانتش هتلاقي شركاء تجاريين أو مشترين للغاز اللي هتستخرجه من مناطق متنازع عليها دوليا. ده غير إمكانية تعرضها لعقوبات أوروبية أمريكية تحديدا بسبب الأنشطة دي. للأسباب دي وغيرها بدأت تركيا سنة 2020 تقلل أنشطتها الاستكشافية في شرق المتوسط وتركز أكتر مع مناطقها السيادية في البحر الأسود، خاصة بعد اكتشاف رومانيا لاحتياطيات غاز كبيرة في المنطقة. وبالفعل بعد أشهر قليلة من الحفر اكتشفت تركيا احتياطيات غازية في مجموعة من الحقول أهمها حقل غاز سكاريا أو صقاريا. وفي نص 2021 رفعت الحكومة التركية تقديراتها لاحتياطيات الغاز في المنطقة ل 540 مليار متر مكعب، وقالت إن الإنتاج من سكاريا هيبدأ في 2023 وإن إنتاج الحقل هيتضاعف 4 مرات وهيوصل لحوالي 14 مليار متر مكعب سنويا بحلول 2028. طبعا الكمية دي بالكاد ممكن تغطي ربع الاستهلاك المحلي، لكنها كافية علشان تخلي تركيا تنضم لنادي المنتجين. ده غير إنها هتوفر مليارات من الدولارات اللي كانت موجهة لاستيراد الغاز وهتضخها في أنشطة الاستكشاف والبنية التحتية المعطلة، وممكن تبني بيها شبكة خطوط الأنابيب اللي بتحلم بتأسيسها من سنين طويلة واللي هتحولها لمركز تصدير الغاز لأوروبا. طب احنا طول الحلقة عمالين نتكلم عن حلم الأتراك بشبكة خطوط الأنابيب دي، فإيه هي الشبكة دي بالظبط؟ وإيه الخطوط المقترحة اللي فيها؟ بصوا يا إخوانا، خلونا نبدأ مع خط الأنابيب الفارسي، وده خط مقترح بيمتد من حقل جنوب بارس الإيراني الضخم عبر الأراضي التركية لحد السواحل الأوروبية. المشروع ده من أكتر الاقتراحات قابلية للتنفيذ لسببين. أولاً لأن إيران عندها حدود مباشرة مع تركيا، وده بيخلي تكلفة الخط أرخص ومش محتاج تعقيدات الموافقة من دول تانية. وثانياً لأن إيران صاحبة تاني أكبر احتياطي من الغاز الطبيعي في العالم بعد روسيا ب 32 تريليون متر مكعب تقريبا. لكن المشكلة الرئيسية للمسار ده هو طبيعة العلاقات المتوترة بين الغرب والنظام الإيراني والعقوبات المتتالية اللي بتفرض على طهران. ده غير إن كتير من احتياطيات إيران لسه مش مستغلة بسبب نقص التمويل الناتج عن العقوبات دي. المشروع الثاني المقترح هو خط بيوصل بين قطر وتركيا، والدوحة للعلم بتشارك طهران في ملكية حقل الشمال أو بارس، واللي بيعتبر أكبر حقل غاز في العالم حاليا. لكنها بخلاف إيران قدرت تطور احتياطياتها الغازية بشكل كامل بسبب وفرة الأموال، وهي دلوقتي تاني أكبر مصدر للغاز المسال في العالم بعد استراليا. الخط ده ممكن يكون مشروع مرغوب جدا بالنسبة للقطريين والأتراك بحكم العلاقة القوية بينهم، ويمكن كمان للأوروبيين والأمريكان. لكن مشكلته إن محتاج يمر بأراضي المملكة العربية السعودية والأردن وسوريا قبل ما يوصل لتركيا. وطبعا انتوا عارفين كم التعقيدات الموجودة علشان يمر في ال3 دول، خاصة سوريا بوضعها الحالي. ده غير ان المشروع ده هو بالأساس منافس للخط الإيراني اللي اتكلمنا عنه من شوية. المسار الثالث في شبكة الحلم التركي موجود وشغال دلوقتي بالفعل، وبيمتد من أذربيجان أحد أبرز منتجي الغاز في آسيا الوسطى عبر بحر قزوين ومعروف باسم ممر الغاز الجنوبي. الممر ده مكون من 3 أجزاء: خط أنابيب جنوب القوقاز اللي بيمتد من أذربيجان وجورجيا لتركيا، وخط أنابيب عبر الأناضول أو تناب اللي بيقطع الأراضي التركية، وأخيراً خط أنابيب عبر الإدرياتيكي تاب اللي بيمر من تركيا عبر اليونان وألبانيا وبينتهي في إيطاليا. قدرة الخط ده حالياً 10 مليار متر مكعب سنويا، مع إمكانية مضاعفتها ل 20 مليار متر مكعب مع إتمام المرحلة الثانية من تطوير حقل شاه دينيز الأذربيجاني في بحر قزوين. والحقيقة الأوروبيين والأتراك
كانوا بيراهنوا ان قدرة الخط ده ممكن تزيد ل 60 مليار متر مكعب سنويا، وبالتالي يبقى بديل فعال للغاز الروسي مع تطوير حقول الطاقة في أذربيجان، وكمان مع إمكانية إنشاء خط أنابيب عبر قزوين اللي ممكن يربط بين حقول الغاز في تركمانستان غير الساحلية مع شبكة الأنابيب الأذربيجانية، وبعدها ينتقل عبر بحر قزوين لتركيا. ورغم الفرص الكبيرة اللي في الخط ده إلا إنه بينطوي على مخاطر كبيرة برضه، لأنه هيمر في أراضي جورجيا اللي جزء منها خاضع لسيطرة روسيا من ساعة الغزو الروسي للبلد سنة 2008، وده هيخليه عرضة للتدخل الروسي لو موسكو حست إنه هيستخدم لإقصائها من أسواق الغاز الأوروبية. ده غير إن تركمانستان نفسها دولة حليفة لروسيا ومش متوقع تنضم للمشروع من غير موافقة موسكو. المسار المقترح الرابع جايز يكون هو الأصعب والأكثر إثارة للجدل، وهو إنشاء خط أنابيب تحت البحر لنقل الغاز من الحقول الخاضعة لسلطة الكيان المحتل وقبرص ودول منطقة شرق المتوسط عموما، ونقلها لأوروبا عبر تركيا. المنطقة دي بالذات مليانة لبش. بداية كده، علاقات تركيا والكيان المحتل لا ترقى أبدا للدخول في مشروع بالحجم ده يتطلب ثقة متبادلة من الطرفين رغم التحسن النسبي للعلاقات في الفترة الأخيرة. ثانيا بقى، في نزاعات على مناطق السيادة البحرية في المنطقة بين تركيا وقبرص واليونان وحتى مصر وليبيا، وكلهم مستحيل يتفقوا حاليا على مسار مقترح لخطوط الأنابيب. ده غير المنافسة الكبيرة على لعب دور مركز الغاز في شرق المتوسط من قوة كبرى تانية في المنطقة، وتحديدا مصر اللي عندها بنية تحتية جيدة للغاز الطبيعي وبتتمتع بعلاقات جيدة مع دول المنطقة، على النقيض تماما من تركيا اللي علاقاتها حاليا غير مستقرة مع كتير من دول المنطقة. زي ما حضراتكم شايفين كده، تعدد المسارات ده بيوحي برغبة الأتراك في الاستفادة من موقع البلد المميز في إنهم يجمعوا الغاز من كل الموردين المحتملين وما يعتمدوش على مورد واحد بس. وأعتقد بعد الاستعراض السريع اللي عملناه فحضراتكم فهمتوا سر التوجه التركي متعدد الأطراف ده، لأن ببساطة كل مشروع من دول بلا استثناء تقريبا بتواجهه عقبات سياسية واقتصادية ولوجستية وأحيانا أمنية. الأمر نفسه بقى بينطبق على المسار الأخير اللي اقترحه بوتين بإنشاء خط جديد يوازي خط ترك ستريم نفسه لنقل الغاز الروسي عبر تركيا لأوروبا. اقتراح بوتين بيفترض أن أوروبا هتواصل اعتمادها على الغاز الروسي على المدى الطويل، في حين أن التوجهات الأوروبية الحالية ماشية في طريق تقليص الاعتماد على روسيا والبحث عن موردين بدلاء والتحرر التام من هيمنة الغاز الروسي. هو توجه مكلف وصعب، لكن هم ماشيين فيه بالفعل. الحاجة التانية إن مفيش شركة غربية هتشارك في المشروع اللي اقترحه بوتين في الظروف دي، وده معناه على الأغلب إن روسيا هتشيل تكلفة إنشاء الخط لوحدها، ودي تكلفة كبيرة جدا. يعني مثلا خط ترك ستريم اتكلف 13 مليار دولار تقريبا في وقت افتتاحه سنة 2020. الأهم من كده إن روسيا وتركيا نفسهم بينهم منافسة تخلي اعتماد روسيا على تركيا بشكل واسع في تصدير الغاز خطة مش ناجحة قوي على المدى الطويل. وبنفس الشكل كتير من دول أوروبا مش هتكون سعيدة إن أمن الطاقة الخاصة بيها يكون في إيد تركيا وروسيا من وراها، لأن رغم كون تركيا عضو في حلف الناتو إلا إن علاقاتها مع دول أوروبا الكبيرة زي ألمانيا وفرنسا متقلبة وفيها توترات كتير. ومش هكون ببالغ لو قلت إن بعض الدول دي عندها استعداد للخضوع لروسيا بشكل يفوق بكتير استعدادها لتقديم تنازلات لتركيا. لحد هنا أنا خلصت كلامي، وكالعادة في النهاية عندي سؤال لحضراتكم. هل شايفين إن فكرة تحول تركيا كمركز لتصدير الغاز لأوروبا فكرة واقعية وقابلة للتنفيذ، ولا في دولة تانية أقرب للقيام بالدور ده؟ ومين هي برأيكم الدولة دي؟ هتابع آرائكم كلها في التعليقات، ويا ريت ما تنسوش تبصوا على لينك شركة فانتج في وصف الفيديو. لو عجبتكم الحلقة تعملوا إعجاب للفيديو وتشاركوه مع أصحابكم وحبايبكم وتحكوا لهم عننا يمكن يستفيدوا. وأهم حاجة ما تنسوش تشتركوا في القناة ضروري زي ما اتفقنا. سلام.